حوار في مركز تعليم اللغات. As I mentioned before, each حوار I do has a vocab list. For that reason, I do not translate any حوار to English. If you have account under Quizlet, under search tab, type my name. If you don't have account, create one, it's a free, or just follow this link. If I will mention any new vocab and it's not under this link, I will translate it right away in this حوار. Let's get started. مرحبا. أهلا. كيف أساعدك؟ لو سمحت، أريد أن أستفسر عن برنامج تعليم اللغة العربية. تفضلي، بكل سرور. برنامج اللغة العربية هو برنامج مكثف. يذهب الطلاب والطالبات إلى الأردن. ويدرسون هناك 4 أشهر. في اللغة العربية الفصحى. كم يوماً في الأسبوع؟ 5 أيام. وكم ساعة في اليوم؟ 4 ساعات يومياً. وأيضاً خلال هذه الرحلة يذهب الطلاب والطالبات إلى زيارة العديد من الأماكن. ما هي هذه الأماكن لو سمحت؟ يذهبون إلى البتراء وإلى البحر الميت وإلى جرش وإلى مادبة وإلى عجلون هذا برنامج جميل جدا.
أريد أن ألتحق في هذا البرنامج. أتعلم اللغة العربية وأزور العديد من الأماكن. نعم، هل تريدين أن تلتحقي في هذا البرنامج؟ نعم، بالتأكيد. شكرا لك على المعلومات. سوف أراك غدا وأدفع الحساب. أهلا وسهلا، أراك غدا. مع السلامة يا أختي.